السلام عليكم. لا عندهم هيئات اقتصادية، لا استخدموا المال ولا استخدموا وسائل اخرى، التعيين والتبليط والسبيس وغيرها. لا، اجوا بمشروع تصحيحي خدمي لكل العراقيين. الاربعة ذول اللي تشوفوهم، ابن سند واحمد شهيد، علي صابر الكناني، والشيخ علي حاتم الحسناوي، انضموا لكتيبة الحوادل. يعني قريبا داخل القبة راح تكون عندهم صولات وجولات. الفاسدين واللي تلاعبون بالمال العام، اكيد راح تكون وياكم صولات وجولات. لا تنسون هاي الاسماء اللي راح تحقق الكثير من المفاجآت خلال اول شهر داخل القبة. مشروعنا مشروع التصحيح الحقيقي.